في هذا ال reel جبت لكم بعض الكلمات اللي بدات كتندثر عندنا هنايا في مدينة تطوان. شحايلو، شحايلو كتعني شحال هادي، وهاد شحايلو قليل فاش كنسمعو هذا. قد ما ميلو، شي حاجة كتكون كبيرة ولا شي حاجة طويلة وطويل قد ما ميلو. بلعه، بلعه قليل فاش كنسمعها حتى هي. بلعه هي زعما بزاف، بلعه بيهم، اولا واحد المصطلح واحد اخر ترينا، ترينا بيهم. مطاهر، مطاهر اولا الكانف، لا ما نقول حاشاكم. المهم كيتسمى اللي هي المرحض ولا الطواليت. نتوما ملي كنقولوا المرحض ما نقولوش شي حاجة. المهم الكانف اولا المطاهر، هادو بيدهم جوج المصطلحات اللي قليل فاش كنسمعوهم من مدينة تطوان. المهم كل تطواني فيكم يخلي لنا شي مصطلح لتحت في comentarios باش نزيدو نتعرفوا على المصطلحات اخرين اللي ندثروا عندنا في مدينة تطوان. واحد ملاحظة بسيطة وصافي، هاد المصطلحات كاملين اللي قلت يقدروا يكونوا كيقولوهم او متداولين بشي موضع اخر، يعني ما كنقولوهمش حنا في تطوان. بارطاجيو مع صحابكم. السلام عليكم.